السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فحياكم الله وبياكم، وكذلك للمشاهد وللمشاهدة، وأسأل الله لي ولكم ولجميع المسلمين العلم النافع والعمل الصالح. أيها الأحبة الكرام، باب الحجب من أعظم الأبواب في علم الميراث، بل قال أهل العلم لا يجوز أن يفتي في الفرائض من لم يعرف باب الحجب، فتظهر أهمية باب الحجب. إذا لا يعلم باب الحجب لا يجوز أن يفتي في الفرائض. إذن الانتباه لهذا الباب. أقول باب الحجب باب عظيم ومهم جدا، لدرجة لا يجوز للإنسان أن يفتي في الفرائض الذي لا يعرف باب الحجب، ولذلك تظهر أهمية باب الحجب. أيها الأحبة، سنأخذ على جلستين إن شاء الله، وإذا أخذنا باب الحجب مع أيضا بعد الأذان والإقامة قد نكتفي، وقد نأخذ ساعة بعد صلاة العشاء، على حسب ما ننظر هل ننتهي منه أو لا. حقيقة نحتاج إلى جلستين وهي مهمة، خصوصا الجلسة الثانية هناك قواعد وضوابط مهمة جدا، من أتقنها تسهل عليه معرفة باب الحجب، وبالأخص المحجوب فمن الذي يحجبه، عن طريق القواعد سأذكرها لكم إن شاء الله. ارجع الآن أيها الأحبة ونقول الحجب. الحجب هو تعريفه اصطلاحا منع الوارث من الإرث بالكلية أو من أوفر حظيه. هذا تعريف لباب الحجب: منع الوارث من الإرث بالكلية أو من أوفر حظيه. كلمة أوفر حظيه ممكن تقول من بعضه، لكن كلمة من أوفر حظيه هي أدق. منع الوارث من الإرث بالكلية أو من أوفر حظيه فينقسم إلى قسمين: حجب الأوصاف وحجب الأشخاص. انتباه، حجب الأوصاف تعريفه منع الوارث من الإرث بالكلية. أخذناها من التعريف العام: منع الوارث من الإرث الحجب عموما منع الوارث من الإرث بالكلية أو من أوفر حظيه، فينقسم إلى قسمين: حجب أوصاف وحجب أشخاص. وحجب الأشخاص ينقسم إلى قسمين: حجب حرمان وحجب نقصان. سأبين لك الآن. حجب الأوصاف منع الوارث من الإرث بالكلية، وهذا الذي أخذناه في السابق: موانع الإرث، إما الرق أو القتل أو اختلاف الدين. مثلا هنا الرق
القتل، اختلاف الدين. هذا محجوب حجب الوصف لأنه وصف إنه رقيق أو قاتل أو اختلاف الدين. مثلا وانتباه لهذه الأمثلة، مات شخص عن زوجة وابن رقيق وابن قاتل وابن كافر. انظر، الزوجة أخذت الربع، الابن الرقيق لا يرث لأنه حجب، منع من الميراث لوصف فيه. ابن قاتل أيضا لا يرث لأجل فيه مانع وهو الوصف القتل، وابن كافر أيضا لا يرث. طيب، هنا الآن حجب الأوصاف منع الوارث من الإرث بالكلية، لا يرث شيئا. حجب الحرمان منع الوارث من الإرث بالكلية. ناظروا، حجب الأوصاف منع الوارث من الإرث بالكلية هو نفس التعريف في حجب الحرمان، منع الوارث من الإرث بالكلية، لكن بينهما فروق. انتباه، هنا الآن انظر، الزوجة مع ابن قاتل وابن كافر وابن رقيق أخذت الربع. أضرب لك مثال أكثر وأنت سيظهر لك الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان. عندي أم وأب وإخوة كفار. الأم تأخذ الثلث، الأب يأخذ الباقي، إخوة كفار يسقطون. طيب، هذا حجب أوصاف. هنا أم وأب وإخوة أشقاء. أم تأخذ السدس، أب يأخذ الباقي. أخوة أشقاء محجوبين، من حجبهم؟ الأب، لأن أب عاصب وأخوة أشقاء عاصب، اجتمعا عاصبان. أول ما نقدم الجهة، فجهة الأبوة مقدمة على جهة الأخوة، فيحجبه حجب حرمان. إذن هذا حجب حرمان وحجبه الأب، والأم أخذت السدس. الآن يا مشايخ انظر ما الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان. أولا قلت الحجب ينقسم إلى حجب الأوصاف عن شيء اتصف به ويمنع شخصا من الميراث، واحدة من علل ثلاث، رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. هنا حجب الثاني للأشخاص، إما حرمان يعني حجبه شخص آخر ليس لوصف فيه إنما لشخص، فالأخوة حجبوا بشخص وهو الأب. أما أخوة كفار حجبوا لأجل الوصف فيه. هنا أخوة أشقاء حجبوا لحجب أشخاص وهو الأب، فحجبوا حجب حرمان. قبل ما أبدأ الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان، من يعطيني تعريف حجب النقصان من خلال هذا التعريف؟ الآن الجزئية الأولى هو يكون يشمل حجب الأوصاف وحجب الحرمان. إلى هنا يكون منع الوارث من الإرث بالكل، يصلح يكون حجب الأوصاف ويصلح يكون حجب الحرمان. طيب، من يعرف لي حجب النقصان من خلال هذا التعريف؟ ها الشيخ. أي منع الوارث من الإرث. سلام، من أوفر
حظيه، وسنشرحها إن شاء الله. مثل عندي مثلا زوجة وعم شقيق، الزوجة أخذت الربع والعم الشقيق الباقي. طيب عندي زوجة وابن، الزوجة أخذت الثمن والابن الباقي. تجد أن الزوجة منعت من الميراث من أوفر حظيه. من منعها من أوفر حظيه؟ هو الابن. إذا يسمى هذا حجب نقصان، ليس حجب كامل، ليس حجب الحرمان، إنما حجب نقصان. أخذت بعض ميراثها الأئمة، طبعا أئمة تأخذ الربع وهذا أوفر حظيها، أو تأخذ الثمن، حجبت من الأحظ إلى الأقل بسبب الابن، حجبها حجب نقصان. أرجع معكم مرة ثانية وأقول: ما الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان مع أن التعريف واحد؟ وضربت لك أمثلة حتى يتضح لك أكثر. زوجة وابن رقيق وابن قاتل وابن كافر، الزوجة أخذت الربع. عندي الآن الأم وأب وإخوة كفار، أم أخذت الثلث والأب أخذ الباقي، وإخوة كفار لا يرثون شيئا، حجب الأوصاف. أما المثال للحرمان: أم وأب وإخوة أشقاء، الأم أخذت السدس، من حجبها من الثلث؟ الأخوة، حجب نقصان. والأب أخذ الباقي، والأخوة أشقاء حجبوا حجب حرمان، من حجبهم؟ الأب. إذا تجدون الأشقاء حجبوا من جهة الأب، لكن أثروا على الأم من الثلث إلى السدس. الآن يبدو وضحت أكثر. من يعطيني فرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان من خلال ما تكلمت؟ أحسنت. إذن هذا حجب بالوصف فيه، وهذا حجب بالأشخاص، وهو عن الحرمان. احنا نتكلم فرق، هذا ما يرث وهذا ما يرث، لكن هذا حجب بالأشخاص وهذا حجب لوصف فيه، هذا فرق ثاني. ايش الفرق الثاني؟ ها الشيخ، يا عيني عليك، هذا وجوده كعدمه. تلحظون ابن رقيق ما أثر على الأم، كأنه غير موجود، وابن قاتل حجب لكن ما أثر على الأم، ميراث لا زالت الربع، وابن كافر ما أثر على الأم. إذن قصدي الزوجة ميراثها الربع، والابن الرقيق والابن القاتل وابن الكافر وجوده كعدمه، ما أثر في الميراث. يتضح أكثر أم وأب وأخوة كفار، الأم أخذت الثلث والأب أخذ الباقي، أخوة كفار كأنهم غير موجودين، ما أثروا على الأم، وجوده كعدمه. لكن هنا وجوده مؤثر وإن لم يرث. إذن الآن إخوة شقاء حجبوا حجب حرمان، حجبهم الأب لكن أثروا على الأم، وجوده مؤثر، أثر على ماذا؟ على الأم من الثلث إلى السدس، مع ذلك هو حجب حرمان. إذن وجوده مؤثر، لكن حجب الأوصاف وجوده كعدمه. يا سلام، باقي فرق آخر أيضا حتى نعرف الفرق بين الأوصاف وبين الحرمان، فكروا فيها. يا سلام عليك. هنا حجب الأوصاف يتأتى على جميع الورثة، يعني ممكن يكون الزوج قاتل
ممكن يكون الأب رقيق، ممكن يكون الابن كافر، يتأتى على جميع الورثة. ممكن يكون يعني الورثة يتصف بهذا الصفة، ما في استثناء. لكن هنا حجب الحرمان 6 أصناف لا يمكن أن يحجبوا حجب حرمان، مستحيل أن يأتيهم عليهم الحجب. من هم ال6؟ أختصرها لك في الوالدان. ومن هم الوالدان؟ الأب والأم. ممكن تقول الأبوان. 2 الولدان. من هم؟ الابن والبنت. 3 الزوجان، الزوج والزوجة. لا يمكن أن يحجب حجب حرمان. إذن هنا فرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان. حجب الأوصاف يتأتى على جميع الورثة، يعني تصور قد يكون جميع الورثة قد يحجب حجب أوصاف وصف فيه إما الرق أو القتل أو اختلاف الدين. أما حجب الحرمان لا يتأتى على 6 أصناف، إذا وجد واحد منهم لابد أن يرث. ما يحجب حجب حرمان. نعم ممكن يكون حجب نقصان، لكن الكلام الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان 6 أصناف لا يمكن أن يحجبوا حجب حرمان. أختصرها لك: الوالدان والولدان والزوجة لأجل الحفظ. هذا 3 فروق يبين لك الفرق بين حجب الأوصاف وحجب الحرمان، مع أن التعريف واحد. أظن هذه النقطة إن شاء الله واضحة. باقي أيها الأحبة حجب النقصان. حجب النقصان منع الوارث من الإرث لكن من أوفر حظيه. عند النصف والربع بالنسبة للزوج، الأحظ لها النصف أكثر شيء، والأقل الربع. قد يمنع من الأحظ متى؟ إذا جاء شخص حجبه، لكن حجب النقصان إلى الربع، مثل الزوج والابن. الزوج الربع والابن الباقي. الزوج طيب هو الأصل يرث النصف، من الذي حجبه؟ الابن. حجب النقصان، إذا حجب من أوفر حظيه. إذن نشتغل الآن في الحجب النقصان. ممكن أعطيكم يعني بس ضابط، وأن يمكن أجعل أمثلة أنت تستطيع أن تأتي بها، وممكن أذكرها لك إن شاء الله. طيب نشوف الآن حجب النقصان. سنمسح هذه السبورة ونشتغل في الحجب النقصان. حجب النقصان على 7. حجب النقصان 4 بسبب الانتقال، و3 بسبب الازدحام. طيب يا مشايخ، يلا مسحنا كلها. نجيب هنا حجب النقصان. تعريفه: منع الوارث من الإرث من أوفر حظيه. وينقسم إلى قسمين، هم 7، لكن ينقسم إلى قسمين بسبب الانتقال، والثاني بسبب الازدحام.
طيب، بسبب الانتقال 4، وسبب الانتقال 3، المجموع 7. كيف سبب الانتقال؟ الانتقال عندي الآن هنا فرض، هنا تعصيب. هذا فرض وتعصيب، 2 في 2 كم يطلع لي؟ 4. الآن ناظر الانتقال واحد الانتقال من فرض إلى فرض أقل منه. عندي فرض وتعصيب، قسمهم على بعض، اضربهما في بعض، 2 في 2 طلع 4. يعني انتقال من فرض إلى فرض أقل منه، انتقال من فرض إلى تعصيب أقل منه. نجي للتعصيب، انتقال التعصيب من تعصيب أقل منه، وانتقال من تعصيب إلى فرض أقل منه. إذن واضح الآن. أرجع الآن الانتقال من فرض إلى فرض أقل منه. يا ترى من يعطيني مثال؟ سهلة جدا. ها الشيخ، عندي الآن زوج وأخ شقيق. الزوج النصف، الأخ الشقيق الباقي. طيب هنا عندي زوج وابن، الزوج الربع والابن الباقي. إذا انتقل الزوج من النصف إلى الربع، من فرض إلى فرض لكن أقل منه. وأمثلة كثيرة، هذا مثال واحد، وقس عليها بقية الأمثلة. انتقل من فرض إلى فرض أقل منه، مثل الزوج يأخذ النصف عدم الفرع الوارث، وإذا وجد الفرع الوارث أخذ الربع، إذا حجب من أوفر حظه، انتقال من فرض إلى فرض أقل منه. طيب الثاني ماذا أقول؟ هذا الانتقال من فرض إلى فرض أقل منه، هذا أقول انتقال من فرض إلى فرض. أيضا انتقال من فرض إلى تعصيب. نقول انتقال من فرض إلى تعصيب أقل منه. يلا عندي انتقال من فرض إلى تعصيب أقل منه. من يضرب لي مثال عليها؟ الشيخ، البنت مع الابن. يا سلام، عندي مات شخص مثلا عن زوجة وبنت، الزوجة تأخذ الثمن، البنت تأخذ الباقي، عفوا النصف. هنا زوجة وبنت وابن، الزوجة تأخذ الثمن والبنت والابن يأخذون الباقي. الآن هي انتقلت من فرض إلى تعصيب. الآن هي بالفرض هي أكثر، أخذت نصف الميراث، لكن وجد المعصب اشتركت وياه، بل للذكر مثل حظ الأنثيين. انتقلت من فرض إلى تعصيب أقل منه. أظن واضح. وقس على هذا يظهر لك أكثر. لو قلنا مثلا مات شخص عن مثلا هنا بنت، وين أكتب هنا؟ بنت هي تأخذ نصف الميراث وعم شقيق، لكن جينا هنا بنت وابن، الآن تأخذ بنت كلهم عصبة يأخذون الباقي، للذكر مثل حظ الأنثيين. نجعل الذكر عن رأسين والأنثى عن رأس، يصير المسألة من 3، هي 1 وهنا أخذ 2. إذا أخذت الآن الثلث، الباقي يبقى لها، الباقي الذكر عن رأسين والبنت عن رأس. إذا انتقل من فرض إلى تعصيب أقل منه. طيب ننتقل الذي بعده. من يعطيني الآن؟ خلصنا الآن الفرض، من فرض إلى فرض أقل منه، ومن فرض إلى تعصيب أقل منه. الآن نشتغل في ماذا؟ التعصيب. التعصيب انتقل التعصيب من تعصيب إلى تعصيب أقل منه. نشوف هنا المثال. عندي رقم
ثلاثة نقول انتقال. نمسح هذا الحين نرجع لها. انتقال من نشتغل تعصيب. انتقال من تعصيب إلى تعصيب أقل منه. يلا عطنا الآن هو تعصيب وتعصيب، لكن انتقل من تعصيب إلى تعصيب أقل منه. من يأتيني بالمثال؟ أمثلة كثيرة. انتقال من تعصيب إلى تعصيب أقل منه. فضيلة الشيخ نشوفه بعدين إذا صح تمام، إذا خطأ نعدلها. هذا بنت، زوجة وبنت وابن. هذا زوجة الثمن، والبنت والابن الباقي. لا، هو صار ذا في الازدحام. أنا بانتقال من تعصيب إلى تعصيب أقل من، انت دخلت لي في الازدحام. طيب ما في إشكال، خلينا نمسحها. أعطيك مثال أنا. في أبي شيء مثال، ما أبي، أنا أخشى تجيبون لي مثال ما أبغى يعني يستشكل عليكم شيء. أعطيك مثلا أنا المثال، مثلا عندي بنت وأخت شقيقة. بداية الأمر يصير واضح أحسن. البنت النصف والأخت الشقيقة الباقي. تمام؟ عندي الآن مثال بنت وأخت شقيقة وأخ شقيق. الآن بنت النصف وأخت الشقيقة وأخ الشقيق يأخذون الباقي. انتقل من تعصيب إلى تعصيب أقل منه. أخت الشقيقة الباقي لوحدها، الآن أخذت الباقي مع أخيها، صار أقل من. الآن أخت الشقيقة مع أخ الشقيق يشتركون في الباقي، لكن للذكر مثل حظ الأنثيين. أما الأولى هي تأخذ الباقي لوحدها. انتقلت من تعصيب مع الغير إلى التعصيب بالغير أقل منه. وهنا فائدة، إذا اجتمع تعصيب، لأن سيأتينا إن شاء الله تعصيب مع الغير وتعصيب بالغير، من نقدم؟ بالغير مباشرة. تعصيب بالغير، فالغير أقوى من مقدم على التعصيب مع الغير، مثل هذا المثال. طيب باقي رابعة، انتقال من. احنا الآن عندنا التعصيب من تعصيب إلى تعصيب أقل من، وش باقي الأخير؟ انتقال من تعصيب إلى فرض أقل من. انتقال من تعصيب، انتقال من تعصيب إلى فرض أقل منه. يلا انتقال من تعصيب إلى فرض أقل منه، وهذه سهلة جدا. ها الشيخ أحسنت، زوجة وأب. تلاحظون الدورة كل نموت الزوج كثير ونخلي الزوجة اللي ما شاء الله عليها مسكين الزوج. أنا الدورة دي لاحظت أنا من أمس، وبعدين جبت مرة مثالين عن الزوج، كله مات عن الزوج، مات الزوج مات الزوج. طيب نغير شوي، الغالب الله يتوب علينا. طيب زوجة وأب. الزوجة تأخذ الربع، الأب الباقي. زوجة وأب وابن، يا سلام. الزوجة الثمن والأب السدس والابن الباقي. انتقل الأب من الباقي إلى السدس أقل منه. هذا يسمى ازدحام، انتقال من بسبب الانتقال قد يكون من فرض إلى فرض أو من فرض إلى تعصيب، وقد يكون انتقال من تعصيب إلى تعصيب أو تعصيب من تعصيب إلى فرض. هذا صار حجب النقصان.
يأتينا هنا حجب حرمان، عفوا حجب الانتقال، استغفر الله واتوب اليك، سبب الازدحام. الازدحام، واحد ازدحام في الفرض، واثنين ازدحام في التعصيب، ثلاثة ازدحام في العول أو بسبب العول. سأبين لك. ازدحام في الفرض، مات شخص عن بنتين، بنت وبنت. الآن يأخذنا مثلا، أو نقول هنا نحط مات شخص عن زوج وبنت وبنت. الزوج كم يأخذ؟ الربع، والبنت الثلثان. الآن البنت والبنت يأخذون الثلثان. طبعا طلع لنا أصل المسألة. كم أصل المسألة على الطريقة اللي قلت لكم إياها؟ 4 و3. أكبر شيء 4، نضاعف 4 8، ما ينقسم على 3، نضيف عليه 4، طلع 12. 12 تقسيم 4، 3 4 3. 12 تقسيم 3، 4 ضرب 2 8. طيب الآن والباقي إذا باقي شيء نعطيه من العم شقيق الباقي. المهم لو عندي أنا مسألة مثلا 12,000 للبنتين يأخذون 8، كل واحد منهم 4. تمام. لو عندي مثلا نفس هذا زوج وبنت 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 وبنت، هم الآن يأخذون هذا الربع وهنا الثلثان. الآن عندي 8,000 لهم، إذا البنتين كل واحد منهم 4. إذا 4 بنات يأخذون 8، كم واحد؟ كل واحد منهم 2000 2000 2000 2000. نقص ولا ما نقص؟ إيش سببه؟ بالفرض. وإذا صاروا مثلا 8 بنات أخذ كل واحد منهم 1000، نقص ولا ما نقص؟ كل ما ازداد العدد كل ما نقص الميراث. صار حجب، يسمونه حجب يعني النقصان بسبب الازدحام. عندي الآن ازدحام في التعصيب، مات شخص عن ابن يأخذ جميع المال. لو عندي مثلا 1,000,000 أخذ الابن 1,000,000. طيب عندي ابن وابن الآن يشتركون في المال. عندي 1,000,000 لكل واحد منهم كم؟ 500 500. نقص ولا ما نقص؟ نقص. لو عندي 10 أبناء نقص كل واحد منهم 100,000، وهكذا. صار ازدحام في التعصيب. كل ما ازداد العدد كل ما نقصت القيمة، قل القيمة. إذن حجبه يسمى بسبب الازدحام في التعصيب. أما الازدحام بسبب العول ناظر، وهذا ازدحام سبب العول سنأخذ الدرس القادم، يعني المرحلة الثانية باب الحساب. لكن هي مقدمة. عندي زوج وأخت شقيقة، وأخت لأب. الزوج كم يأخذ؟ النصف. أخت الشقيقة النصف. الأخت لأب السدس. أصل المسألة من كم؟ من 6. هنا 3، هنا 3، هنا 1. 3 و3 6 1 7. عالت إلى 7. عالت يعني زادت. ناظر، 3 من 6 يعني النصف، يعني صار 3 من 7. نقص ولا ما نقص؟ نقص. الأخت الأب هي تأخذ 1 من 6 سدس، الآن أخذت 1 من 7، صارت سبع. نقص ولا ما نقص؟ نقص بسبب العول. ومسألة العول مسألة مهمة، لكن هذا سأذكر مقدمة نشرحها إن شاء الله في الحلقة أو المرحلة الثانية. ناظروا الآن كيف الآن أخذوا الصحابة بالعول.
كان في خلاف ثم استقر الخلاف على القول بالعول. لو أعطينا الزوج النصف كاملا وأعطينا أخت الشقيقة النصف كاملا يبقى شيء؟ أسقطنا الأخت لأب. لماذا نسقطها؟ بأي حق نسقط الأخت لأب؟ بأي حق؟ انتباه. إذن هذا الزوج الله ورث النصف والأخت الشقيقة النصف والأخت الأب أعطاها السدس، فلماذا أنت أعطيت الزوج النصف والأخت الشقيقة النصف وأسقطت الأخت الأب؟ هذا تحكم. هل عندك سبب؟ لا. إذن طيب واحد قال لي نعطي الزوج النصف والأخت الأب السدس وما تبقى نعطيه أخت الشقيقة. سبحان الله، بأي حكم؟ الزوج النصف تعطيه كاملا والله عز وجل فرض الأخت الشقيقة النصف يصير أقل. بأي حق؟ هذا تحكم. لماذا تنقص على واحدة والبقية تعطيهم كامل؟ قال طيب نعطي أخت الشقيقة النصف والأخت لأب السدس، سيبقى ينقص ميراث الزوج. بأي حكم هذا؟ لماذا تنقص الزوج والأخت الشقيقة ما تنقصها مع أن الفرض واحد نصف النصف؟ إذن أصبح الآن نقول الزوج النصف والأخت الشقيقة النصف والأخت الأب السدس. أصل مثلا من 6 3 3 1 نجمع السهام يصير 7 ويكون النقص على الجميع، وهذا هو عين العدل. إذن 3 من 6 صار 3 من 7 نقصها سبع. الأخت الشقيقة بدل ما تأخذ 3 من 6 صارت أخذت 3 من 7 نقص شيء. بدل الأخت الأب تأخذ السدس أخذت 1 من 7 نقص، صار النقص على الجميع كل بحسب يعني فرضه. طيب نجي الآن هذا العول وسنبحث، هذا مقدمة سنبحثها باب الحساب أوسع ونحتاج سبورة من هنا إلى هنا بالكامل، بس إن شاء الله بيوفرون لنا الأسبوع المرحلة القادمة، حريصين جدا جزاهم الله خيرا. طيب نجي الآن نشوف كيف النقص. الآن عندي زوج وأخت شقيقة وأخت لأب، أولاد الأم. الآن أخت الشقيقة الزوج يأخذ النصف، أخت الشقيقة النصف، أخت لأب السدس، أولاد الأم الثلث. أصل المسألة من 6، هنا 3 هنا 3، أخت الأب تأخذ 1، أخت أولاد الأم 6 تقسيم 3 2، 2 ضرب 1 2. الآن نجمع 2 و1 3 و3 6 و3 9 عالت إلى 9. نقص ولا ما نقص؟ إذا صار ازدحام في العول، كل ما زادت الفروض زادت السهام نقص. يعني بدل ما تأخذ هي الزوج بدل ما يأخذ 3 من 6 ونصف الميراث أخذ 3 من 9، لا شك أنها نقص. هذا يسمى ازدحام بسبب الانتقال. هذه مقدمة. طبعا الازدحام حجب النقصان أمر سهل، لو أنت ما أتقنت ما في إشكال، أنا تعرف مباشرة هذا نقص نقص نقص، ليس حجب كامل إنما النقصان. لكن فصل العلماء بأي سبب النقصان، قد يكون سبب الانتقال وقد يكون سبب الازدحام. طيب يا مشايخ، بعد هذه المقدمة، وهذه أظن إن شاء الله سهلة، لكن درس اللي بعده هذا مهم جدا، مهم للغاية. والعلماء ومن كتب في الفرائض يتنوع. عندي المحجوب فمن الذي حجبه، بعضهم يصعب عليه مثل العم الشقيق محجوب، يا ترى من الذي يحجب العم الشقيق؟ بعضك أهل نكتب الأب والجد، الابن وابن الابن، الأخ شقيق، الأخ لأب، ابن أخ شقيق، ابن أخ لأب، إلى آخره، وبعدين ابن أخ شقيق، ابن أخ لأب. الآن قد الحفظ يصعب، لا قلنا عم لأب مع هذا وزيادة قد يصعب، لكن في طريقة جميلة جدا إذا أتقنتها تعرف المحجوب فمن من حجبه بدون أن تحفظ، تجد نفسك حافظ. وهذا مهمة جدا يعني نذكرها إن شاء الله الآن.
كم باقي على العشاء؟ ما شاء الله، إذا 13 حلو. إذا أخذنا مع الإقامة يعني الأذان ويأذن، وبعد الأذان نأخذ بين الأذان والإقامة، يمكن أريحكم العشاء. فما رأيكم؟ إن شاء الله. طيب. وإذا فاتكم موجود في سلمكم الله في دروسي موجودة. ترى في ميزة في الدروس في اليوتيوب تبعي، يعني ما أذكر أنا يوم من الأيام اللي يدخل علي في اليوتيوب إني أنا غضبت عليه، كله مبتسم معه. يدخل عليه واحد الظهر والعصر والعشاء والمغرب قبل الفجر، أبد أجد نفسي أشرح له، فأبد. ما لاحظت هذه الميزة في اليوتيوب؟ تفتح اليوتيوب راشد بن كليب عفى الله عنه الموارث، فيطلع لك ما قد اني انا اقول لك تعبتي كلها تدخل علينا ابد ما شاء الله، ادخل ولا كله مبتسم لك. حق طلابي كذا. قال اكيد اليوتيوب مسجله، بس احببت اني امزح معهم. الله يسعدكم. طيب الان هذه النقاط ودي انا امسحها الان هذه، واكتب مثلا ضوابط وقواعد في حجب الحرمان. حقيقة هذا الأمر نفائس، إذا أتقنت سهل عليك باب الحجب وتعرف المحجوب فمن الذي حجبه. وسأضرب لكم مثال تطبيق عملي. طيب هنا ضوابط وقواعد في حجب الحرمان. علمنا الحرمان منع الوارث من الإرث بالكلية. كلامي الآن على حجب الحرمان. الضوابط والقواعد في حجب الحرمان ليس في حجب النقصان. طيب هنا عندي ضابط في الأصول، وضابط في الفروع، وضابط في الحواشي. لكن الظاهر ناخذ السبورة الثاني في الحواشي. ضابط الأصول، انتباه، الأصول لا يحجبهم إلا الأصول. هذا ضابط مهم. رقم 1، إذا شفت جد يا ترى من الذي يحجبه؟ إذا كان يحجبه ما يحجبه إلا الأصل، إذا لا يحجبه لا فرع ولا يحجبه حواشي، إذن الأصول لا يحجبهم إلا الأصول. عندك أنت كان أبو الأب، فمن الذي يحجبهم؟ مثلا تقول الأب، لكن لا يمكن أن نقول يحجبه الابن، مستحيل. الحجب حرمان، إذن الأصول لا يحجبهم إلا الأصول. الأم محجوبة بالأم، لا يمكن يحجبها الابن ولا الأخوة، حجب حرمان. هذا ضابط مع قاعدة أخرى. انظر، كل أصل يحجب من فوقه إذا كان من جنسه. يا سلام، خذ قاعدة، كل أصل يحجب من فوقه إذا كان إيش؟ من جنسه. أضرب مثال، عندي هنا أب وأبو الأب، من الذي يرث الآن؟ هذا أب وهذا أب، هذا أصل وهذا أصل. أب وأبو الأب، عفوا أبو الأب، كل أصل يحجب من فوق. هذا الأب الأعلى، هذا الأب يحجب من فوقه. من هو اللي فوقه؟ أبو الأب، إذن هذا يرث وهذا يسقط. طيب عندي أم وأم الأم، أم أصل وأم الأم أصل، كل أصل يحجب من فوقه إذا كان من جنسه. أم ترث وأم الأم تسقط. كل أصل يحجب من فوقه إذا كان من جنسه،
يعني الذكور مع الذكور والإناث مع الإناث. طيب لو عندي أم وأبو الأب، هل الأم الأصل تحجب من فوقها من غير جنسها؟ لا، إذن الأم ترث الثلث، ونقول أبو الأب الباقي. الأم ما حجبت من فوقها، لماذا؟ لأن ليس من جنسها. أما أم تحجب أم الأم وتحجب أم الأب. طيب لو عندي هنا أب وأم الأم، هذا الأب أصل وأم الأم أصل، هل الأب يحجب أم الأم من فوقه؟ لا، لماذا؟ لأن ليس من جنسه. إذن أم الأم تأخذ السدس والأب يأخذ الباقي. إذن كل أصل يحجب من فوقه، لكن بشرط إذا كان من جنسه. إذا ريحتك أشياء كثيرة. لحظات يا شيخنا. إذن عندي أبي الأب، من الذي يحجبه؟ الأب، وأيضا أبو الأب، لأن كل أصل يحجب من فوقه. تمام. يا مشايخ تعالوا معي، عندي أب وأبو الأب. في باب التعصيب ماذا قلت؟ اجتمع عاصبان. إذا اجتمع عاصبان أول ما ننظر إلى ماذا؟ إلى الجهة. الأب في جهة الأبوة، وأبو الأب في أي جهة؟ الأبوة. إذن اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة، فإذا اتحدت الجهة نقدم ماذا؟ الدرجة. أب في الدرجة الأولى وأبو الأب في الدرجة الثانية، فيحجب حجب حرمان، نقدم الدرجة الأولى. إذن في باب التعصيب إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة، إذا اتحدت الجهة نقدم الدرجة الأولى على الثانية والثانية على الثالثة. وإذا أتينا في باب الحجب نقول كل أصل يحجب من فوقه إذا كان من جنسه. إذن قاعدتان متفقتان لا تنخرمان. إن أتيت في باب التعصيب خذ هذه القاعدة التي ذكرتها لك، وإن أتينا في باب الحجب هذه القاعدة. إذن لا تنخرم أبدا. طيب انتهينا الآن يا مشايخ من الأصول. في إشكالية؟ رب ارزقني وعجل. لسه احنا الآن في الأصول، تونا ما أخذنا الفروع، بعد شوي بناخذ الفروع. هذا الشيخ ابن ديان دائما ينبهنا كذا، إذا سألنا سؤال سيشرحه، قال رب ارزقني وعجل الصبر سيأتيك. بعد ما انتهي من الفروع تأتيني بسؤالك. إيش هذا؟ طيب ماشي، قال كذا، ما أنا ما أدري إيش يقول وأنا أقول كذا. أنا تكلمت قلت البنت وبنت الابن، صح؟ هذا بنت وبنت الابن وبنت الابن، هذا فروع ولا من الأصول؟ الفروع، وإحنا كلامنا في ماذا؟ في الأصول. إذن لسه ما أخذنا الفروع، وإذا أخذنا الفروع فضيلة الشيخ سيتضح لك المقام، بس لا تتعجل. الله يسعدك، البسمة هذه الحلوة ما شاء الله يا رب تدوم. طيب الفروع قاعدة حلوة. الفروع لا يحجبهم إلا الفروع. خذ القاعدة. الفروع أولاد الميت وأولاد بنيه وإن نزلوا. مثلا ابن الابن لا يحجبه أصل أبدا ولا يحجبه حواجي. يا ترى أيضا من الذي يحجبه؟ إذا كان في حجب يحجبه الفروع. خذ هذا الضابط. الفروع لا يحجبهم إلا ماذا؟ إلا الفروع. كما أن الأصول لا يحجبهم إلا الأصول، كذلك الفروع لا يحجبهم إلا الفروع. وهنا قاعدة ستزيل إشكالات في ذهنك. أخذ القاعدة الثانية.
كل ذكر، كل ذكر، كل ذكر يحجب من تحته. طبعا نقول كل ذكر من الفروع يحجب من تحته، لم أقل من جنسه، انتباه، إذن لأجل يشمل من جنسه ومن غير جنسه. كل ذكر من الفروع يحجب من تحته. عندي ابن وابن الابن، انتباه، الابن فرع وابن الابن فرع، إذن الفروع لا يحجبهم إلا الفروع. القاعدة الثانية كل ذكر يحجب من تحته. الابن من الذي تحته الآن؟ ابن الابن، إذن محجوب، والابن الذي يرث. طيب عندي ابن وبنت الابن، الآن ابن ذكر يحجب من تحته سواء كان ذكر أو أنثى، إذن الابن يرث وبنت الابن تسقط. كل ذكر من الفروع يحجب من تحته، نقطة. كلمة من تحته سواء يشمل الذكور اللي تحته أو الإناث. هذا تريحك يا مشايخ. راجعوا معي، تذكرون في باب التعصيب ابن وابن الابن اجتمع عاصبان. إذا اجتمع عاصبان أول ما ننظر إلى ماذا؟ إلى الجهة. الابن في الجهة في جهة البنوة، وابن الابن في جهة البنوة. إذا اتحدت الجهة ننظر بعدها إلى ماذا؟ الدرجة. فالدرجة الأولى مقدمة على الدرجة الثانية فيحجب حجب حرمان. الابن في الدرجة الأولى وابن الابن في الدرجة الثانية، إذن هو محجوب بالدرجة الأولى. أظن واضح. عندي ابن وبنت الابن، ابن كل ذكر يحجب من تحته، إذن حجب بنت الابن. تذكرون يا مشايخ من أول الدرس قلت لكم بنت الابن تارث النصف بكم شرط؟ بثلاثة شروط. إذا بثلاثة شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم فرع الوارث الأعلى منها. إذا وجد الفرع الوارث الأعلى منها كم يخلو من حالة؟ بثلاثة حالات. إن كان ذكر إيش قلتوا؟ تسقط. إن كان ذكر والآن الفرع الوارث الأعلى منها إيش هو؟ ذكر، إذن هي سقطت. اربط الأول بالتالي، ويكون طالب علم راسخ يجمع المسائل الشتات المسائل في مكان واحد، وهذا يدل على رسوخه في العلم. ولا يحصل هذا إلا بالحفظ والفهم والاستمرار في العلم بإذن الله، مستعينا بالله عز وجل. ايش اللي نضيف؟ كل ذكر من الفروع يحجب من تحته سواء من جنسه او غيره. خلاص هذا لا مو احسن بالنسبه لي، لا مش احسن علشان يفهم. لا بدي يفهم، بس انا بكثر عليه من تحته. خلاص هو يتصور من تحته، ما قال من جنسه. الاول قال من جنسه، اذا في فرق بين جنس الذكور مع الذكور والاناث مع الاناث. قال من تحته وسكت، إذا أنا أفهم من جنسي ومن غير جنسه. لكن في الشرح من باب الإيضاح أقول من جنسي ومن غير جنسي. لكن لو أكتب مثلا من جنسي ومن غير جنسي مثلا قد يقول هذه العبارة ما نحتاجها، فهمنا من تحته. بس لكن ما يمنع إذا أنت كتبت اكتب من جنسي، هذا حرية يعني الألفاظ كل واحد يرى. بس أنا ما أودي أزيد في الكلمات حشو زيادة. إذا واضح ما أحتاج أزيد إيضاح. سبيل الاختصار. أي أحسن عشان أجل نحفظ. في كثير أنا استخدمت هذا مع الضوابط، فلاحظت يعني أنا لمست هذا الأمر، كنت أحب هذا الشيء عشان يكون محفوظ. كثرة الكلام أحيانا الأخير ينسي الأول، أنا لا أريد كذا. ولذلك الخطيب
يعني يكون يختصر في خطبته، وهذا من فقهه. الإنسان يكون قصر الخطبة ولا الخطبة؟ الخطبة. أي نعم، قصر. قال مثلا يقول حق زوجته يبي كيس نبض، قال أنا عندي خطبة، لا، أو قال عندي خطبة. إذا فهمت يبتح ايش فيش تروحين بعيد، قصدي خطبة، لأن خطبة الجمعة مثلا، والخطبة من خطبة النساء، فقس النبض بتشوف نفسك. الله يسعدكم. والإنسان إذا يعني مرتاح مع أهله فلا يجيب عليه العبء يعني، فالحمد لله يعني، والله يتوب علينا. طيب، وإذا كان له حق 4. طيب، إذن هذه القاعدة هي مهمة. إذا كان عفوا الخطبة الأحسن يكون ورد الحديث قصر الخطبة وإطالة الصلاة، لأن إذا أطلت الصلاة أطلت الخطبة الأخير ترى ينسي الأول، وأنت تريد النفع للمسلمين. وقصر الخطبة هذا سنة نبوية، لكن بعض الناس وهذا يفهم خطأ، يقول قصر الخطبة يجد خطبته مبتورة ما نستفيد منها. هذا لا، يعني قصر الخطبة يدل على غزارة علمه، فيأتي بالكلام الكثير يختصره إلى كلام قليل ويؤدي المعنى الكثير. ليس معناه يجيب خطبة يعني مبتورة ناقصة، لا، بل يجمع هذا ما يأتي إلا عند غزارة علمه، فيختصر الكلام ويؤدي نفس المعنى الذي يخطب الثاني بخطبة كبيرة. أسأل الله أن يتوب علينا. طيب، انتهينا من هذا. يلا أعطوني في إشكالات، لأن ضوابط في الحواشي يحتاج إلى شوية. طيب يا مشايخ، نكمل الآن باقي ضابط في الحواشي، وأسأل الله الإعانة والتوفيق. ضابط ناظر، ضابط في الحواشي. الحواشي عندنا الأخوة والعمومة. الحواشي يمكن يحجبون بالأصول والفروع والحواشي. يا سلام، يعني ممكن يحجبون بالأصول وبالفروع والحواشي. يعني مثلا بالأصول عندي مثلا أب وأخ شقيق، الأب يرث وأخ شقيق يسقط. من الأخ شقيق من الذي حجبه؟ أصل. عندي ابن وأخ شقيق، أخ شقيق لا يرث والابن يرث، من الذي حجبه؟ فرع. كذلك عندي مثلا أخ شقيق وأخ لأب، الأخ الأب الشقيق يرث وأخ الأب يسقط، من الذي حجبه؟ حواشي. إذن الحواشي يمكن يحجبون بالأصول وبالفروع وبالحواشي، لكن هناك 4 قواعد لا بد من الانتباه لها، وممكن نجعلها 3 قواعد. انظر، هذا القاعدة الأولى: كل ذكر من الأصول والفروع، كل ذكر من الأصول والفروع يحجب جميع الحواشي. هذه قاعدة نافعة. كل ذكر من الأصول يحجب ماذا؟ جميع الحواشي. وكل ذكر من الفروع يحجب جميع الحواشي. هي قاعدتان أدمجت لك في قاعدة واحدة. كل ذكر من الأصول، الأب والجد وإن على، يحجب جميع الحواشي. أما مسألة الأخوة مع الجد سنبحثها إن شاء الله في وقتها، نتوسع. لكن على القول مذهب الإمام أبي حنيفة ورواية عن الإمام أحمد وشيخ الإسلام إلى آخره، لكن ما يضر الآن كل ذكر
من الأصول يحجب جميع الحواجب. إذن الأب يحجب أخ شقيق أخ لأب، يحجب ابن أخ شقيق ابن أخ لأب، يحجب أخوة لأم، يحجب الأخوات لأم، يحجب الأخوات الشقاق الأخوات لأب، إذن يحجب العمومة. إذن كل ذكر من الأصول يحجب جميع الحواشي، وكل ذكر من الفروع يحجب جميع الحواشي. أظن سهلة. عندي أب، هذا أب وعم شقيق، إذن الأب ذكر يرث، وعم شقيق من الحواشي لا يرث، لأن كل ذكر من الأصول يحجب جميع الحواشي. عندي ابن وأخ شقيق وأخ شقيق، الابن يرث لأن كل ذكر من الفروع يحجب جميع الحواشي، إذن هذا يسقط. انتهينا من هذه القاعدة. القاعدة الثانية: كل فرع يحجب، انتباه، كل فرع. هل قلت أنا من الذكور؟ قلت من الإناث؟ يشملهم كلهم. كل فرع يحجب أولاد الأم، يحجب ولد الأم فأكثر. يحجب ولد الأم فأكثر. هنا مثلا عندي ابن وأخ لأم، الابن فرع وأخ لأم من أولاد الأم، إذن الابن يحجب أخ لأم. أيضا على القاعدة كل فرع يحجب ولد الأم. هذا ابن فرع ذكر حجب ولد الأم، ما نقول كل ذكر، كل فرع يحجب ولد الأم. طيب هذا أيضا الابن على القاعدة في أخرى قاعدة يحجب، إيش اللي يحجب؟ الحواشي. ما ينطبق عليه ولا ما ينطبق الآن؟ الابن ذكر يحجب جميع الحواشي، ومن الحواشي الأخوة لأم. لكن هناك قاعدة أخرى أيضا أن كل فرع يحجب أخ لأم ولد الأم فأكثر. طيب عندي مثال آخر، إذن هذا يرث وهذا يسقط. عندي بنت وأخت لأم، البنت ترث وأخت لأم تسقط. من اللي حجبها؟ الفرع. ولذلك من شروط أن أولاد الأم أو من شروط ولد الأم يرث الثلث، يرث السدس بثلاث شروط: الانفراد، عدم الفرع، الوارث. إذا وجد حجبت أو حجب حجب حرمان. إذا هذه قاعدة: كل فرع يحجب ولد الأم فأكثر. إذا بنت وبنت وأخت لأم، الآن أخت الأم محجوبة، من الذي حجبها؟ على القاعدة كل فرع يحجب ولد الأم. طيب الابن وأخ الأم من الذي حجبه؟ أعطوني قاعدتين، في قاعدتين تبين أن أخ الأم محجوب. القاعدة كل فرع يحجب ولد الأم، هذه قاعدة. في قاعدة أخرى أيضا: كل ذكر من الفروع، وهذا الابن ذكر من الفروع. إذا عندي ابن وأخ الأم، إذن أخ الأم يحجب. وهناك قاعدتان من جهة كل فرع كل ذكر من الفروع يحجب جميع الحواشي، وأخ الأم من الحواشي. أيضا القاعدة الأخرى: كل فرع يحجب ولد الأم، والابن فرع إذن يحجب ولد الأم فأكثر. تمام؟ ما شاء الله. سنخلص الآن ما شاء الله، بس ممكن كلمة نكملها إن شاء الله لمدة 5 دقائق بعد الصلاة. من هو؟ أخ إيش؟ إيش؟ هذه خلينا أخ لأم. قصدك أخ لأم هو ولد الأم ولا لا؟ أيوة هو كل فرع يحجب ولد الأم. بينت لك ولد الأم يشمل على الذكر والأنثى، ذكرا وأنثاهم سواء. اللهم ارزقني قلوبا على عدد طلابي، ما عندي إلا قلب واحد. أنت ولا أنت؟ من اللي يتكلم؟ ما شاء الله ضعيف ويتكلم، ترى شجاع شكله. أنا إذا شفت واحد ضعيف مرات خاف يروح الوقت كان قلت لكم.
أقول لكم الله ما علي يروح الوقت عشان أجلس معكم أكثر وأكثر. مرات بتوش مع واحد شفت عضلي، قلت ما شاء الله عليك. جو واحد بيتهاوش معي، أنا صغير وإحنا صغار ثانوي يمكن، أنا ما أحب أتهاوش مع أحد، لأن إيش؟ لأن عودنا أبونا ما نضرب أحد يتألم يطلع لي دمه، وبعد أسبوع بنرجع نتصالح، ضيع وقتنا بس. لكن ما أحب نفس الوقت أحد يذلني. جيت واحد أبي يتهاوش معي، يا ابن الحلال أنا أبي ما أبغى أتهاوش معه لأن ما أبي أؤذيه، وفي نفس الوقت ما أبغى يذلني. عندي طريقة، إيش أستعمل؟ أرفع صوتي بقوة. إذا رفعت صوتي بقوة خاف مني، أقول لك إنك رجال بقوة، صوت بقوة حيل، ما أبي أزعجكم في حرمة المسجد، كأنك رجال المس. بعضهم يخاف وافتكيت منه، والحمد لله يعني ما كنت أنا يعني أذلني هذا الرجال. جو واحد بعد طلع المدرسة وبيتهاوش معي، قلت جبت الطريقة هذه بصوت مرتفع، قلت لك إنك رجال المس، وعيوني تجمرت كذا وأنا أتصنع للصوت. الرجال إيش سوى؟ لمسني وهقني. قلت إيه عرفتك إنك رجال ولا كمان لمسني؟ قلبت ضحك وضحك وافتكيت منه. لأن إيش بسوي؟ يعني ممكن أضرب عوره، ممكن يعورني، بس الظاهر إني بعوره أنا، وبعدين نتم أسبوع ونتصالح وضيع وقتنا. يا أخي من أول نتصالح. عاد أنا ما أحب صراحة، ما أحب أؤذي أي إنسان، وأسأل الله أن أكون يعني إلى الوفاة وأنا لا أؤذي. لأن الظلم ثلاثة: ظلم الشرك وهو أعظم الظلم الذي لا يغفر، إن الشرك لظلم عظيم. وفي ظلم الإنسان مع نفسه، هذا تحت مشيئة الله، إن شاء غفر له وإن شاء عفى عنه. هناك ظلم العباد، هذا لا يترك، فالإنسان يتخلص من المظالم في الدنيا قبل الآخرة، لأن الآخرة يتعامل بالسيئات والحسنات. أصل الله أن يتوب علينا. خلاص الحين خلصنا. أيوة هو ذكرنا من سابق، ولذلك ليش سميناه ولد الأم الفقهاء؟ قال ولد أن يطلق على الذكر والأنثى ليبين أن الذكر والأنثى سواء. تمام. طيب باقي قاعدة ثالثة ونضرب مثال عليها بعدين. كملت القلامة نشفناها. بسم الله. ناظر الحواشي مع بعضهم، يعني إخوة مع عمومة، ننزلهم منزلة قاعدة التعصيب. إيش قاعدة التعصيب؟ إذا اجتمع عصبان الجهة، فالجهة مقدمة، جهة الأخوة مقدمة على جهة العمومة، الجهة مقدمة على الجهة الأبعد، والدرجة مقدمة على الأبعد، والقوة مقدمة على الأضعف. يعني عندي هنا مثلا أخ شقيق وعم شقيق. الآن منزلة التعصيب، هذا عاصب هذا عاصب، ماذا يقدم؟ جهة الأخوة يرث وجهة العمومة يسقط. طيب عندي الآن أخ شقيق وابن أخ شقيق. الآن جهة الدرجة الآن اتحدت الجهة، ننظر إلى الدرجة، فالدرجة الأولى مقدمة والدرجة الثانية محجوبة. طيب مثلا عندي أخ شقيق وأخ لأب. الآن أخ شقيق أخوة درجة واحدة، ننظر إلى القوة، فالقوة الآن مدلي بقرابتين مقدم على مدلي بقرابة واحدة. القوة مقدمة على الأضعف. نفس القاعدة في باب التعصيب، أنت تأملها وفكر فيها. أيضا في قاعدة ذكرناها من خلال الشرح. الآن الأخوة يحجم ماذا؟ العمومة. ولذلك مثلا العصبة مع الغير إيش يحجب؟ العمومة. طيب أنا ما ودي أذكر هذا، لكن ذكرت لكم هنا الآن تطبيق عملي. الآن
كل واحد أكتب لي وأناظر. محجوب فمن الذي حجبه. وهنا لافتة مهمة جدا، خلي القاعدة عندك هنا شوف، وننتهي منها بعد هذا إن شاء الله من باب الحجب. شوف يا شيخ، عندي العم الشقيق، العم الشقيق هذا المحجوب، وهنا الحاجب. العم الشقيق محجوب اللي يحجب 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أولا إذا شفت المحجوب انظر، إذا كان من الحواشي انظر ضابط الحواشي. الحواشي حجبهم أصول وفروع حواشي، وكل ذكر من الأصول والفرع يحجب جميع الحواشي، وكل فرع يحجب ولد الأم فأكثر، وننزل بقية الحواشي ننزله منزلة التعصيب. إذا جيت مثلا عندي مثلا أبو الأب، إذا هذا محجوب انظر المحجوب أبو الأب من أي جهة؟ أصول وفروع الحواشي. إذا من الأصول اذكر ضابط الأصول، إذا ما يحجبه إلا الأصول إذن خلاص أبو الأب يحجبه أب لأن أصل. إذا عندك ابن الابن، إذا كان ابن هذا محجوب، والحاجب الآن ننظر، إذا كان ننظر المحجوب ابن الابن هو أصل ولا فرع ولا حواشي؟ إذا كان ابن الابن فرع، إذا كان فرع ما يحجبه إلا ماذا؟ إلا الفرع. وننظر على القاعدة اللي ذكرناها في الفرع. هنا العام الشقيق من الحواشي، إذن الحواشي يمكن يحجبه حجب أصول وفروع وحواشي مع القواعد اللي ذكرناها. يلا الآن طلعوا لي تطبيق عملي الآن. العم الشقيق فمن الذي يحجبه 10. يلا من اكتبوها وناظر فيها. إذا جاءت الإقامة وين الشيخ؟ أهم شيء عندي جماعة المسجد. ها يلا اجمعوا أشوفها. ذكرت 10 أشوف. لا اكتبهم لي ابن كذا. لا اكتبها عشان أشوف. اكتبوها لي. بعدين ممكن تستمعون المسجل من قبل تستتمم الفائدة. خلصنا؟ 8 باقي 10. هم 10 باقي 2. 10 أشوفهم. بسم الله. 1 2 3. البنت لا يمكن أن تحجب الحواشي، لا ناقص. وبنت الابن أيضا جيب لي مثال عليها أخطأت فيها، بس أنت ذكرت شيء في شيء بعد. يلا أنا أذكر لكم عشان نختم. الشيخ وصلت؟ لا باقي 2، ولذلك أبغاك تنتبهون لها. شوفوا، أولا نأخذ من الأصول. إيش هم الأصول؟ كل ذكر من الأصول. الأب 2 أبو الأب، تمام. بعدين القاعدة الثانية من الفروع، كل ذكر من الفروع. الابن وابن الابن، يا سلام. الآن بعدها من الحواشي. الحواشي نزل مزد تعصيب، الأخوة مقدمة على العمومة. إذن أخ شقيق يحجب العم الشقيق، وأخ الأب يحجب جميع العمومة. أيضا هنا ابن أخ شقيق وابن أخ لأب، باقي 2. إيش؟ أيوة، نقول أخت شقيقة فأكثر مع وجود الفرع الوارث الأنثى، يتسمى إيش؟ نوع عصبة مع الغير، لأن
الأخوة أخت شقيق صارت من الأخوة فتحجب العمومة. متى تحجب العم؟ إذا كانت عصبة مع الغير. أما إذا لم تكن عصبة مع الغير فما تحجب العم. ولذلك الأخت الشقيقة فأكثر مع وجود الفرع الوارث الأنثى. أيضا أخت لأب فأكثر مع وجود الفرع الوارث الأنثى، لأنها صارت عصبة مع الغير. وإذا كانت عصبة مع الغير فتحجب العمومة، لأن جهة الأخوة مقدمة على جهة العمومة. إذا لابد ينتبه طالب العلم. أنت ذكرت لي بنت، لا لو كاتب أخت الشقيقة مع البنت ممتاز. مرات الأخوة عدوا لي 8 باقي 2، إيش قالوا؟ قالوا ابن الابن الثاني. مثل واحد قال من يعطيني حرف السين حيوان؟ قال من الروضة، قال سمكة. قال طيب نبي أيضا حرف سين آخر. واحد قال أنا قال سمكة ثانية. أسأل الله أن يتوب علينا. باقي 5 دقائق إن شاء الله بعد الصلاة أو أقل أو أكثر شوية، بعد صلاة الفريضة بإذن الله عز وجل، ثم نختم هذه الدورة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.